اي لا يشاورهم، يعني في امر الدين لا يشاورهم، صح؟ هذا منو اللي يشوخر عندنا؟ والله يا جماعه يا استاذ يا استاذ وعد، هذا مفضل يشوخر. مفضل تنايم شنو؟ سمعوا لا مفضل ما تكتموا يا استاذ وعد. ما اتاكد يا بعد اتمنى. خاف الرجال صارت بيهجر. خلينا نشوف مريض قاعد يحاور بالحلم هو حجي. مفضل تسمعني؟ شوف روح له المفضل. يا اخي في صوت عندك، واحد كان نايم ما ادري انت ما ادري اللي جنبه، شوي اغلق الصوت الله يرحم والديك الان اقدمك. اقعد افطر شيخنا الحبيب. طب ما سيبنا نكمل بس غير اقول له رجل اقعد نام لك.